وبعد غياب 6 أعوام، حيث هنا يرفرف العلم السعودي وسط هذه الأجواء طاغية الجمال والإبهار، طاغية الصورة البهية. أيها الأحبة في كل مكان، نعم، إنها ليلة الفن الكروي. كرة القدم السعودية مستمرة معكم بكل ما فيها من تشويق وإثارة ومتعة ومنظر يأسر القلوب. أول شيء ألف مبروك التأهل، ودائما يعني المنتخب واللعيبة والفريق القائم والوزارة والاتحاد يقومون بجهد لضمان التأهل. هذا أصبح شيء يعني لازم بالنسبة لنا
السعوديه وكمنتخب سعودي. احنا كان عارف مجموعتنا صعبه هالسنه في كاس العالم، فما حد متوقع مننا حتى نتعادل او نفوز. فاللي بيقوله لكم فقط خليكم مرتاحين، العبوا لعبكم واستمتعوا في البطوله. مجموعه صعبه فيها من اقوى فرق العالم، ما هو متوقع فوز او تعادل. اللي نبغاه منكم انكم تلعبون لعبكم المريح اللي يؤدي، وان شاء الله القادم افضل. انا ما ابغى اي احد يكون تحت ضغط نفسي يمكن ياثر حتى على ادائكم الطبيعي. انا يهمني يستمتعون في هالثلاث مباريات باذن الله. ان شاء الله موفقين ان شاء الله، ودعواتنا معكم، ونتابع كل شيء ان شاء الله اول باول. Comment on fait pour... Ouais. Comment on fait pour arrêter? يا رجال، الله عليكم يا رجال، الله عليكم. خلاص يا حكم، الدقيقة 14 يا حكم، الدقيقة 14 يا أخي، يا أخي صفر يا سلافكو، صفر صفر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. السعودية في القمة، السعودية تتربع على القمة. الله الله الله. الفوز التاريخي، الفوز التاريخي. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله على هذا الفوز التاريخي الذي يسجل للمملكة العربية السعودية على الأرجنتين. إنه